كاين شي نماذج اللي كتنبح، نشوفوهم بهاد اللقطة ديال بينارتي ديال مبومو، مع العلم ان الرجل ديال مبومو هو اللي مشى للرجل ديال ماسينو، ماشي الرجل ديالو مفرغ هذا كيجري. نقول حنا فيها penalty claro 100% penalty، penalty فيها بينارتي 100%. OK مزيان، لان كاينه شي كلاب ضالة كتنبح. شنو نقولوا في هذه؟ قبال هذه نتقتل الماتش كاع ما يبانش ديك بينارتي، فيها بينارتي ولا ما فيهاش؟ فيها penalty claro 100%. تكالوا على رجلو داخل منطقة الجزاء، شافوا ولا ما شافوش، القانون لا يحمي المغفلين، هادشي معروف. استعملوا على رجلو داخل منطقة الجزاء، فيها penalty claro 100%. وشايف هادي ديال السيباري فيها بينارتي 100%، الحارس ضربو في راسو صح بينارتي. البارح تصفرت، والبارح تصفرت في البريمير ليغ، هيا عاد تجيك اللقطة وعاد تشوفها في البريمير ليغ، المباراة ديال ويست هام ونوتينغهام فوريست. واذا ما تاكدتيش رجع للماتش ديال نوتينغهام فوريست ضد ويست هام وتاكد وتشوف واش تصفرت ولا ما تصفرتش. تصفرت بينارتي 100%، ضربوا في راسو الحارس نيشان، penalty claro. ها واللي ما عجبوش الحال كاين مقر ديال الفيفا تما في الرباط قريب.